ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تغطاتلتي مدبات فنقل إيري ميديا كمي تحادرو نلو معربي 13 لكاتيت بغدا ما يتحست مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرى تغطاتلتي بتي كدام ينرى قداس زعبامس إن فيلم بغدتا مساقرنا يربرازة تحازو قينو تمالي أبقى لا يتحست مدباتن جيناتاتن فنقل إيري ميديا نلعلو تبسلطان سعود عرب جسافرت نفاريت كتم أسمرا كم زاتوتن منقسي إرترانا تقودايز ملكت تبتابات مزارقها أبجيناتات ناباقم كوربو مقاني حبيرا نيرة تمالا ماسيو منقسي إرترا نستخايد زركب زلو وسانن أقداسن ركبات ملكت كاوش تاقر أقداس تبتابات تزرقه ركبالو كم زلو بغدتا ناباقم كبلو بريزيدنت إسياس أفوركي تمال 10 لكاتيت أب ساعات مشت نمكتل منستر قديات وتاي نكسنة سعود عرب إنجينير وليد عبد الكريم أب الدراش جندن تقبيل الزراريبو أب تركب بريزيدنت إسياس معزاز كلت تاو تاريخ زمدناتات إيرتران سعوديان أب زباون علمان قديات حبر أوراي بمخصكواس زيادة من معبالو أقداس نوتا عبخم زخونة قليتو قلتوف معبالتات أب زرائي زولو زباون علباون معبالتات ترى مداوب تهجرات كحباري أمر رجال سلام نمر رجال نايت زباب زملكت كلتي موغنات عميق زيت دحر مكيار أب مونغير ترانسعودن أب بوليتيكاوي كتباوي تسأتاوي بهلاون محبراون مدات أغدي مزتبت حسم معات بقولتوف أب جبرك سرح ترى راديوم أب تركب بوغن إيرترا منستر قديات وزاي أتو عثمان صالح بوغن نكسنة سعود عرب دما منستر قديات وزاي حلاف قديات أفريقيا أمباسادر صغير بن أمباسادر سعود عرب إيرترا مشعل حمدان تساتفهم نيروم كبرات تغطاتلتي إذا قد تتصاب كاوشتا هجر منغستي إيرترا جزر بحينيرو اتوسان ركبات كاتمالي أب مونغو سبسلطان سعود عربن كور بريزيدنت إسياس أفوركن نيستر قدات وزا إيرترا أتو عثمان صالحن بخمس عينت من قدي تسلاسل يركبالو كور بريزيدنت إسياس أفوركي سعود عرب نايترح مبتح مسكايدة وراس عرات نايتاقر أب حجر تهوان سبسلطاناتو ناب إيرترا بمسداد نتيجة تقايد سمومعات بغلطوف أب بايتان متقوار أقداسي قبراو سقمتات كوسد مخانو قالاتي منبارو جزكر كوينو ازتمالي أبكت مصمرا تقايد زركب زل ركبات مغد سلطاناتو كويني زركب أبتو شعوان أمونغ إيرتران سعود عربن أبزت فلالي مدات أقداس سمومعات تقتي مميرهم سعود عربني إيرترا نجتاون وطادراون مداهي قدام نتاد مهاب نحيلاير إيرترا أدلاي جتبها لعدكن أتواراتن كمون ودب عسب نممعبال حادك كابت توسده وسانن عبيت النتبتاد مخانين دعرزت مالي زت خيد ركبات مراقبيتات هاجرات عرب تبتابات حيزنا وتاج ركبات الله ميدل إيستاي جتبها لمربب حبريتا أبزز حلفة 4 معلتات أبجيناتات ناباقم كم زغربناو سعود عربني إيرترا أدلاي زبهال وتهدراوي عدكنا تواراتن كتعدغا مدلاواتات تتافف كم زلا أبتبتاباتو قليتو نيرو إيرترا من سعود عرب نتاو قديات ملكت أغدي ما سمو معاد كم زختمت زذكر كوينو حجي إيرترا ناب قبراو سقمتات تسقاقيرا سعود عرب كان إيرترا اتقالو زبهال زدلي عدكنا تواراتن مسالتين بفلايكا مس حيلاير إيرتران حيل بحر إيرتران تتحيزو كم زعينت نقرات أبايتا كنكتاتلن كنعزبنينا نودب عسبن ودبات عنز ملكتون تكالاتنا سعود عرب ناب إيرترا مغنى أبتو ودبات أقداس نتفتات كسلاسلو تثبيت تنبير يركبالو ازت مالي أبكت مسمرة تخايدو زركب زلو كم زعينت وسان ركبات بعينتو فولين أقداسن كوين يركب كلتيهم وقناتون أبتت أبتابات كم زتقلتا اتزت تخايد اسمو معات بقلتوف أبايتا نختك بريوم تسماميعهم زركب زلو سقر قربيت ازيزيناتات مسمعو دروج أو جاكوبلو نكتاتلن نعزبنا لنا سرعات بلتقنا نتت مالي لعلو الطوغات ناي سعود عرب نابكة مسمرة زاتو ولكنتات أب مونغ إيرتران إيتيوبيان تفتيرو زلوكنتات سعود عرب كتشمبولي أنابلو عنقر ركبلو كعبدون كتلالون تغطاتيلنا تعزيلنا نيرنا اتكون النتجن بانتاريو سعود عرب بغطتا ناودب حسب بمتاو نتفتاتا كجمريا سرعات بلتقنا بحرن أفدق بحرن نابله كايدو زيتن حردانكا حنساب النحوارون بوبيلو كختميو أبجيناتات كم تخطاتلنا كم تعزمنا يون منستر قدات وتا سعود عرب نابي إثيوبيا بمغنى مسبيشال مرعي إثيوبيا بأحمدن كالو تبسلطان نايتاغر ركبات أكايدنيرو أبتز تخيد ركبات كا ني إثيوبيا حنساب نايمود داتان متنقطع يبو ما يركب لو
ኢትዮጵያ ኩነታት ሱዳን ንምሕማስ ተካይዱ ዘላ ምትእታው ብህፁፅ ዶክ ተብሎ ኣብ ዞባ ቀርኒ ኣፍሪካን ማያት ቅዕ ባሕርን ተኽተሎ ዘላ ሓንካራ ኣካይዳ እውን ነቲ ዞባን ነቲ ማያትን ሓደገኛ ስለ ዝኾነ ኢትዮጵያ ካብ ከምዚ ዓይነት ሓደገኛ ተግባራት ኢዳ ክትእደብን ክትቁጠብን እዩ ብከምዚ ዓይነት መንገዲ መጠንቀቕታን መልእኽትን ተዋሂብዋ ዝርከብ እዚ ትማሊ ኣብ ከተማ ኣስመራ ተኻይዱ ዝርከብ ዘሎ ርክባት ንዓና ንኤርትራውያን ከምኡውን ነተን ኣብ ዞባ ዝርከቡ ሃገራት ዓብይን ኣገዳስን ክኸውን እንከሎ ንስርዓት ብልፅግና ኸ ናይ መወዳእታ ደወለን መርድእን ኮይኑ ይርከብ። كبرى تقاطلتي نابتي كالاي نوريا قداس زعبا نسجر مستازير قتاقر إثيوبيا زيت تحاجة قينو سرعات بالتقنا دحر أب كتما دبر تابورن كالوت أبيت كتماتات نايكل الأمحرة أقات إمو زركب زلو عابز قنا سعرات نوردتن أبزعال في 24 ساعات 27 جزء نايدرون دبدابات بمكيادو أزار عرب زعبا كوين يركب أوش 24 ساعات كم زعينت نايدرون دبداب أب تاريخ عالم ساعات زرها كم زخنة أمونغو روسيا يوكرين زكايات زلوكينات كلتين هاجرات بدرون دبداباتنا كيدا كم زعينت مدكعتي كم زي فتسمى دحر محبار سرعات بالتقنان مكل خالون كساب كندي أبنوتن عقل صبتن ودي غير ركب كم زلو زكنتات عبيت أبنتاتن أمتاتن كم زهبيهم مش إثيوبيا قربت زلهم وقنات ጸብጻባትን ናብ ዝርከብ ዘለው እቲ ኣዝዩ ዝገርም ጉዳይ ድሮናት ናይ ስርዓት ብልጽግና ኣብ ልዕሊ ሰላማዊ ህዝብን ትሕተ ቅርፂ ናይታ ከተማ ዓብዕ ንወት ክፍጽማን ከለዋ ኣብ ልዕሊ ዕጡቋት ፋኖ ዝኾነ ይኹን ጉድኣት ከም ዘይወረደ ፋኖ መግለፂታት ምውፃእ ነቲ ስርዓት ብልጽግና ዘካየዶ ናይ ድሮን ደብዳባት ፎሾል ከም ዝነበረ ሓበሬታታት ኣውፅኡ ይርከብ ኣሎ። ካብ ኩነታት ኢትዮጵያ ከይወፃና ኣብ ክልል ኦሮሞ ሙሉእ ኣዋጅ ክተት ተኣዊጁ ይርከብ ኣሎ። ኣብታ ክልል ዝርከቡ ኣባላት ፖሊስን ምክልኻል ናይ ስርዓት ብልጽግና ቅድሚ ሕጂ ኣባላት ፖሊስ ከምኡውን ኣብ ምክልኻል ዝነበሩ ብዝተፈላለዩ ምክንያታት ካብኡ ዝተሰጉን ዝወፁን ብህፁፅ ኣብ ውሽጢ 5 መዓልትታት ንክምለስ እዩ ከምዚ ዓይነት ኣዋጅ ክተት ኣብ ክልል ኦሮሞ ተፀዊዑ ዝርከብ ዘሎ። ኣቀዲሞም ዝሰልጠኑ ምልሻታት ግንባር ሓርነት ኦሮሞ ብምሉእ ካብ ስራሕ ወፃኢ ክገብሮም ከሎ ዝበዝሑ ኸ ዕጥቆም ናፅቆራቶም እንገዲፎም ናብ መንበሪ ቤቶም ስለዝተመልሱ እዩ እዚ ኣብ ክልል ኦሮሞ ተኣዊጁ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ሓበራውን ማዕበላውን ኣዋጅ ክተት ስርዓት ብልጽግና ኣጋጢሞ ዝርከብ ዘሎ ዓበይቲ ወተሃደራዊ ስዕረታት ክሳብ ክንደይ ነውጥን ዓቕሊ ጽበትን የትይዎ ይርከብ ከም ዘሎ ኢኻ ካብዚ ኩነታት ክትፈልጥን ክትርዳእን ትኽእል። ካብ ዜናታት ኢትዮጵያ ከይወፃና ትማላ ኣብ ከተማ መቐለ ሓያል ነጥቢ ኣጋጢሙ ነይሩ። እቲ ትማላ ማሲኡ ዘጋጠመ ሓያል ነጥቢ ብዙሓት ሰባት ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ስርዓት ብልጽግና ኣብ ከተማ መቐለ ናይ ድሮን መጥቃዕቲ ኣካይዱ ምባል ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ዝተፈላለዩ ጽሑፋት ከስፍሮ ተኸታቲልናን ተዓዚብና ነርና። ክፍሊ ጸጥታ ከተማ መቐለ ግን ብህፁፅ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት እቲ ዘጋጠመ ከምዚ ዓይነት ነጥቢ ናይ ድሮን መጥቃዕቲ ዘይኮነ ጸላት ህዝቢ ትግራይ ዝፈንጀርዎ ቡምባ ከም ዝኾነ ኣብ ልዕሊ ሰብ ይኹን ንብረት ዝኾነ ይኹን ጉድኣት ከም ዘይወረደ እዩ ጸብጻባት ዘርጊሑ ዝርከብ ዘሎ። ኣብ ኢትዮጵያ 360 ኩናትን ወረ ኩናትን ዓብሊሉ ይርከብ ኣሎ። ዓቕሉ ዘጥበበ ስርዓት ብልጽግና ነቲ ሃገር ምቁፅፃር ሲኢኑ ኣብ ሸለብ ገለብ እዩ ዝርከብ ዘሎ። كبرات تغطلتي نابتال ساين رياقد داس زعبامس نسجر حبرة أفريقيا تمالي بدرجة منيسترات أبزكير آخباتات نسودان زملكت أو تيواز ركب زلو أقد داس مجلسيتات نهزبن منجستن سودان زحقوسا كخونن كلو نتقام تحيلتات أريسيف حبرات إمارات عرب كينيان إثيوبيان زستان عبدو كنتات كويني ركب أب سودان زخوان يكون إذا أتاونت تقبالنت كم زيبلو إذن زيتوا زلو حقرات كا بوتوز كاب زقودات نخوة تبايو تاويتات قريب زركب زلو إزمال اختقاء بغتتا نسرعات بالتقنان حبرات إمارات عربن زملكت كخونن كلو ኣብ ሱዳን ጎድናዊ መንግስትን ምምስራት ዝግበር ዘሎ ሸለብ ገለቡን ተቐባልነት ከም ዘይብሉ ኣብ ሱዳን ሓደ መንግስቲ ከም ዘሎ ነቲ መንግስትን ሰራዊትን ሓጊዝካ ነቲ ሃገር ምርጋ እንኮ ማራጭታት ከም ዝኾነ እዩ ሕብረት ኣፍሪካ ብከምዚ ዓይነት መንገዲ ኣገዳሲ ዝኾነ ኣዋጃትን ፃውዒታትን ኣቕሪቡ ዝርከብ ዘሎ። ሕቡራት ኢማራት ዓረብ ነቲ ኣብ ልዕሊኣ ቀሪቡ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ክስን ፃውዒታትን ክትነፅጎን ከላ ስርዓት ብልጽግና ግን ደፊሩ ግብረ መልሲ ክህብ ኣይከኣለን። ብኣንጻሩ ጌታቸው ረዳ ናብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ምምፃእ ተሓላቂ ዕሸል መራሒ ኢትዮጵያ ኣብይ ኣሕመድ ምዃን ኣብ ክንደን ሕብረት ኣፍሪካ ምላሽ ዝህብ ንጀዋሃር መሓመድ ኣብ ማሕበራዊ መራኸቢታት ኮለል ክብለን ክዕገርግርን ኢና ተኸታቲልናን ተዓዚብናን ንርከብ ዘለና። ጀዋሃር
جوهر محمد نتسرعت بالتقنا أبين شانقل قمز دوكين وزركب جلو وتهدراوي معسكراتن سراويت إيثيوبيا سلتينو نستقام تحلتات RSF زقبرو جلو زتفلالي من كسقاس نعوز قلنا تحفات آريب نيرو إيثيوبيا أبكم زعينت كنتات كلا جوهر محمد ني إيثيوبيا زعنو ني إيثيوبيا زغفة كم زعينت حبريتا مزربحو عزيز حفرن زنورن كم زخنيو أبقى تويتر حبريتات أسفيرنيرو جوهر محمد نتيجة جوردا أو وزركب جلو مجلسيتات كلت ملاش ترايو هبل زركب جلو اتقداماي نينا جيتاچو ردا ملاش زهب زبل كون كلو اتخالايكا تصويعها جلب مباليو جوهر محمد نجيتاچو ردا ملاش يبو زركب جلو سرعات بالتقنان منغسي إثيوبيان نتب حبرت أفريقيا زقربلو كم زعينت كسيتات أب كندم ملاس أب كم زعينت وال منقد تقبرات تسأميدو كنتريو مرايا طفشنون عقل صباتون كوين يركب رويترز دحرز درقو حتبتاب أب لعلي إثيوبيا حيال زخون الدبلوماسيا وتغطات إنما تيزركب جلو جوهر محمد إثيوبيان مكل خالنا يتاقرن أبين شانقل قمز دوكينو مزركب جلو وتهدراو معسكرن متتاواب سودانن نزبي إثيوبيان نتاقرن أو عبيت حرقاتات كورقوم قانو ملغتات سلج حلفيو سرعات بالتقنان جيتاچو ردان بخمسة عينت منقدي كاتقعوه فتنتات زي كايد جلو جوهر محمد جن بربعة مسمرا بيلو نجيتاچو ردا تتابيلو يركبالو سرعات بالتقنا زقبرو جلو متتاو كام محبرسب عالم كساب كاب منقس أمريكا اتزقبرو جلو كمزة عينت تحتار تكبرات حادقن يعملسن وتيتن كهلوهم قانو متنقطاتات الناس عبو يركبالو ناجيتاچو نقرقن كساب حجي موداتا تساين ويركب أفني عشر مرحي إثيوبيا أبي أحمدن سرعت بالتقنان كوينو كم زعينت عنقرر ككايد نا حسرات كوين يركب كبرات غطاتلتي نابتراب عيناي موداتا نوري زعبام نسجر بغطتا مسكونتات سودان زتت عازو قينو حيلاير سودان أبزكلت معلتات أبل علم استالتي نايتقام تحيلتات RSFن سرعة مكالاخل ميسايلن عاب عنوات كم تفتمه وقعو حبريتاتات زرقح نيرو منغستو سودان تمال أماسيو فيديوتات مزرقع نتي سرعة مكالاخل ميسايل حبرات إمارات عرب سرحة چاينا زخونة نتقام تحيلتات RSF زهبتو بخمي منقدي كان وكيلو فيديوتات زرقح يركبالو كمزا أبز فيديوتات نكتاتلون نعزبون جلنا سراويت منغستو سودانن حيل أير نايتاقرن بخمزا عينت منقديو نتي سرعة مكالاخل ميسايل نايتقام تحيلتات RSF كاب سرعة وطاي كقبرو كيلو زركب جلو حبرات إمارات عرب نتا السودان زكاة جلو كينات نتقام تعيلتات RSF أجد داس زبال عد كنات ورات بمهاب نتو كنات نانو حتى تركب جلا أبلع حبرات إمارات عرب حيلان هجرات علم نتتا كايدو جلا حدقن يامن كسغاس أفاوتين كوخننا زي مقالن حدق كابتي أجرام كوين زركب جلو كنتاتيو إنجليز رايا بمنقد حد بعد سلطانا بيلا حبرات إمارات عرب تكايدو جلا كم زعينت حدقن ياتكبرات دوكتا بلن كتقدبن توعيتات قريب نيرو كال معرابو علم جن حبرات إمارات عرب أبزو كنتات كتاوي تساتافيت مخانا نافلتا سغتا مريتانين زكتاتلون زعزبون جلا حبرات إمارات عرب RSF كموني إثيوبيا أمريت سودان عبيت سعرت ناقوانفهم يركبالو سراويت منغس سودان نعبيت كتماتات بمكوتار نسافع كبابتات نايتاقر أبتحت وتجر متاو قاساتو نغتسلي يركب كبرات غداتلتي فنكل إير ميديا نلوما داليز نبوركوت أدامايت حست مدبات زغت كداتل وتنعكم جمسل نيرو أمنا يمشت بكال مدبات كساب النراغب سلام وسناي أبزلخمو بروح معالت الكريم فنكل إيري ميديا